شوف، هسه هذا الايورتا اللي هو اللي قريب على ال heart. يا هو قريب على ال heart هو الايورتا، اللي على ال left هو الايورتا، والبعيد عن ال heart ها هو راح يكون ال inferior vena cava. هذا شنو عندنا؟ هذا ال superior mesenteric artery، واللي بصفة ال vein، superior mesenteric vein. وهذا البنكرياس. البنكرياس هسه خلينا نشوف، هذا ال neck، هذا ال body مالته، هذا ال tail مالت البنكرياس. بعد شنو عندنا هنا؟ هاي ال kidneys، وهذا شنو هذا؟ شو اسمه؟ ال renal vein، renal vein.